السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنىكم كلكم تكونوا على خير وبخير. نلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال يا ربي. كما تتشوفوا غنوجد معكم واحد الحلوة سهلة وبسيطة، الحلوة ديال الورده اللي تجي صراحة رائعة وهشيشه لذيذة. خليكم معايا. كما تتشوفوا عندي هنا ثلاثة البيضات، عندي زبدة حلوانيه، غندير شوية ديال الملحة والساشيه ديال الفاني. كما تتشوفوا. مهم اخوات كما قلت لكم هذه الحلوة تجي لذيذة صراحة ومكونات بسيطة، دواز اتاي صراحة راه تجي رائعة. كما قلت لكم فاني، شوية الملحة، زبدة، ثلاثة البيضات، غنزيد عليهم كاس تاع سنيده ما عامرش، كاس قل ربع يعني ما عامرش، حيت مازال غتفنتوه في سكر glacé. يعني بالزربه تتوجد معاكم هاد الحلوة ديال دواز اتاي والله العظيم. كما تتشوفوا الاخوات هنا تاني درت كاس ديال الزيت ما عامرش، ممكن تعمرو صافي. وغندير واحد جوج معالق تقريبا ديال الكوك باش تجي لذيذة اكثر. ما كانش عندكم ممكن ما ديروش، ماشي مشكل. عندك الشي اللي بقى في الميكا رانا خويتو داكشي عندي عشوائي كما تشوفوا معايا. راني تنحط المقادير وتنخلط يعني من البلاصة كما تشوفوا الاخوات. دابا غندير ما ندير والو يا ربي، دابا غنخلط نيشان الخليط ديالي ترجع على شكل كريمي. خليكم معايا. قربت ليا غير الدقيق وخليت الفيديو دايز. كما تتشوفوا الزبدة راه بدرجة الحرارة يعني راه رطبه. علاش خلطت كلشي زيت وكلشي؟ حيت عارفه الزبدة رطبه يعني ما غاداش تصعب عليا. الحال بارد اللي تتمحل، اما دابا في الحال سخون غير خليوها خارجه غير من الثلاجة راه رطبه يعني تتخلط معاكم بكل سهولة. واللي عنده الماكينة راه ممكن يستعمل الماكينة الروبو يعني راه ممكن، ولا ما كانش عندكم كاع الروبو ديروا غير ال hachoir، جمعوا فيه المقادير كاملين وطحنوهم حتى هما تتسهل عليكم العمل. غير هنايا بغيت نوريكم المقادير شوية بشوية وصافي، هادشي علاش. اما بواحد المرات راني تنديرها غير في ال hachoir، نجمع المقادير كاملين وتنديرها في ال hachoir، تتجي نفس الخدمة وتجي الزبدة وداك الشيء مطحونين مزيان، وفي نفس الوقت تختصري الوقت. هادشي اللي كاين. اللي ما عندوش العجانه، اما اللي عنده العجانه تيستعمل العجانه. دابا غنبدا ندير الدقيق بالتدريج وغنزيد جوج خمارات. انا درتهم بوزن 8 غرام، ممكن ديروا لي 7 غرام يعني اللي كان عندكم. صافي غنخلط الخليط، غنبقى ديما نخوي الدقيق بالتدريج شوية بشوية شوية بشوية تتجمع لي العجين ديالي. تنتمنى منكم نكون خفيفة على قلوبكم وما تنسوش لي اشتراك فضلا ليس امرا، و les likes ديالكم شجعوني. راني مده ما بقيت يعني مده ما بقيت حطيت شي فيديو في القناة ديالي، غبت على القناة ديالي بزاف، بقيت هبطت في السوايع، هبطت في كل شيء يعني تا ما بقاتش تفاعله، ما بقاتش يعني ما بقاتش ولات ناقصه ليا من السوايع. كانت ظروف عندي اللي ما بقيتش نصور فيها لا فيديوهات لا حتى شي حاجة. المهم فيديوهات بساطة، ما كاينش شي حاجة مهمة في قناتي، شي حاجة اللي هي بسيطة. كما تتشوفوا هنايا راني زدت واحد الكمية ديال الزبيب قطعتها بالقراده. ديروا القياس اللي عندكم، الا كان عندكم كاس ديال العنبه ديال الزبيب ممكن ديروه، ممكن تعوضوه غير بالكاوكاو، ممكن ديروه غير vermicelle داك الاسود، ممكن تعوضوه باي حاجة. انا الزيت يعجبني صراحة، تيجي المهم تيجي فيها زوين ومعلك. كما تتشوفوا قلت لكم غنبقى ندير الدقيق شوية بشوية وما نقصحش العجينة ديالي. ديما العجينة اي حلوة خلوا العجينة ديالكم رطبه باش ما تجيكمش الحلوة قاصحة. تتجي هشيشه وتجي الصراحة زوينة. هنا هذا راه غير دقيق باش نحط فيه المرشم ديالي باش ما يلصقش. هذا هو العجين ديالي. ودابا غنبدا نكور ونرشمها بالمرشم. حلوة بسيطة البنات، ماشي شي حلوة، المهم ديال دواز اتاي. وبغيت يعني نشارك معاكم في القناة ديالي، قلت لكم راني شحال ما بقيت حطيت فيها. ما تنساونيش من التفاعلات ديالكم، الله يرحم لكم بها الوالدين، الله يجازيكم بخير. تنبقى تنكور كويرات على قد القياس ديالكم، اي مرشم عندكم استعملوه ماشي مشكل، ماشي بالضروري يكون المرشم ديال الورده، اي مرشم. شوفوا العجينة راه رطبه ما قاصحاش. ودابا غادا نوريكم الكويرات ديولي. تندير الدقيق باش ما يلصقش ليا المرشم، هذاك الدقيق من تطيب الحلوة ما تيبقاش باين. تنستعمر حتى نعمر الصفيحه ديالي. والفرار راه déjà خدام من قبل، من بعد طابت. هذا هو الشكل النهائي، تتجي مذهبه على بحال هكا. العافية تتكون لتحت والحلوه تتكون فوق، حلوة عادية تطيبوها عادية. الفرار تيكون سخون من قبل. لاحت ليا هاد الكمية طابت مذهبه على هاد الشكل. اجيو نفنتوها في السكر glacé بطريقة سهلة. انا نيشان غنديرها في ال soupière، ما غندير لا ميكا لا تفاصيل لا حتى شي حاجة، نيشان غنديرها في ال soupière. المهم نتوما راكم خواتاتي وخوتي، يعني قبلوا عليا كما انا، ما عزيزش عليا التسواق، عزيز عليا داكشي اللي كاين راه هو كاين. كما تتشوفوا راه هنا درت السكر glacé في واحد البلاستيكه، وهنا غنجمع كمية كثيرة من الحلوى وغنديرها في الميكا وغنديها ونجيبها. غنجمع الميكا نحاولها بحالها غادا تنفخ واحد شوية كما تشوفوا، نحاول نخلي فيها داك البرد. ودابا غنديها ونجيبها غير بشوية باش ما تحرش ليا الحلوة ديالي. ومن بعد غنولي نهز ونحط في ال soupière directe. كما تتشوفوا نيشان في ال soupière، باش اصلا ما بغاش نحطها دابا، كل مرة نحط منها شوية، يعني نيشان في ال soupière تتجي لذيذة صراحة، تتجي لذيذة وتتجي، مهم انا تتعجبني بزاف، تتجي لذيذة بزاف. ومع نقصت الحلاوة من العجين، يعني في السكر glacé بحال جات في الحلاوة بالزربه تتوجد معكم، ما خداتش ليا وقت كثير. نتمنى منكم تجربوها. وهذا هو الفيديو ديالي البسيط، نتمنى منكم تقبلوا عليا وتشجعوني، والى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم، وخليكم مع الفيديو خوتي وخواتاتي. سلام عليكم.